في ممثل ظهر وهو بيصلي إمام بالناس، ولفت نظري جدا تعليقات الناس على الفيديو. قالوا ايه؟ حد قال هو ما كانش فيه غير ممثل يؤم الناس، وحد قال انت ازاي بتمثل وواقف إمام للناس. يعني التعليقات كانت هجوم عليه، وخلاصتها انت ازاي بتمثل وبتعمل معاصي واتجرأت وبتصلي بالناس. يعني هنا الناس اطلقت احكام فعلا عليه، واز اف ان احنا وقفنا حاكم وجلاد وحكمنا على اللي بيرتكب معصية انه ما ينفعش يعمل حاجة كويسة، وانه خلاص بقى في كورنر انه عاصي واتحكم عليه. اولا نقطة نظام كده، احنا كناس مش شيوخ ومش متفقهين في الدين ما ينفعش نتكلم في امور دينية فيها حكم شرعي، لان فيها تفصيل كتير. زي مثلا انه ايوه يجوز ان هو يبقى امام للناس اللي شبهه مثلا، يعني ده تفصيلة، والموضوع برضو فيه تفاصيل كتير قوي. وبعدين يا جماعة ممكن صلاتهم تنهاهم، وبعدين احنا كلامنا محتاج ان هو يبقى منضبط، فخلينا ما نعودش نفسنا ان احنا نطلق الاحكام بالشكل ده. طيب اللي انا عايزه اقوله بقى كرفلكشن للموضوع ده، هو ده اللي احنا ممكن نعمله مع بناتنا بالظبط، واحنا مش واخدين بالنا بنحطهم في كورنر ونحكم عليهم. بتركزي قوي قوي مع غلطات بنتك، ومهما حاولت انها تعمل حاجات كويسه او هي بالفعل بتعمل حاجات كويسه، بس انت عشان مامتها وقريبه منها قوي وخايفه عليها جدا بتركزي على الغلط، لغايه ما البنت يا عيني بتيأس انها على طول متشافه باخطائها او بذنوبها وبس. فعايزين ناخد بالنا انك لما بتشوفي الحاجه الكويسه اللي بنتك بتعملها وتعملي لها انعكاس ليها وتوريها لها وتوريها قد ايه هي بتعمل حاجات كويسه وصح كتير، هتتقبل منك لما تقولي لها انها بتعمل الغلطه دي وهتصلحها كمان. مش هتبقى يائسه بقى انها متشافه وحشه او مش كويسه طول الوقت. فايوه بنتك هتعمل حاجات غلط كتير، ولكن هي برضو كويسه. المهم احنا بنقصد نشوف منهم ايه ونعكس لهم ايه.